السلام عليكم l'équipe، معكم عادل توسكان كالعادة. l'équipe جاتنا اليوم Clio 4 l'année 2013. خوتي هذا جانا على جال 16 1، من بعد كي قاعدين نقصرو قال لي عندي problème، قال لي صباح ربي ما تنوضيش ضربه. قلت له est-ce que بدلت les bougies، نقيت بابيون؟ قال لي لا لا. قلت له قبل ما نبروغرامي لك نفيريفيو les bougies وال papillon. هام لك les bougies تاوعو خوتي، ها كيفاش لقيناهم. هذا جانا من la page خوتي، كي شاف les vidéos جا. خوتي نعطيكم حاجه، les bougies كي تلقاهم هنايا هكذا حموره هكذايا، عرف بلي faisceaux تاوعك عيانين معايا، وهادو راحو فيها. جا كي سكانيناها لقيناها dératée منهم، هام لي كاع فيهم هاد العفسة تاع les faisceaux عيانين. شوف هيك، والبابيون تاني تاولي كان منحاه، انا لقيتو مدود، دوك نقيولو، نقيوه غير بال Flytox هكذا خوتي، ومن بعد نديرو له stage 1 ويروح مهني خونا. l'équipe وليد توسكان Alger باجراح، مرحبا بكم، السلام عليكم.